بشبهات تطبيع مع الكيان. مستقبلا اكو رؤى انه الكيان يريد ينشئ قاعدة بالكويت، والكويت حجمها صغير، ويريد ممكن ياخذ الخور يسوي قاعدة عسكرية الكيان حتى يسيطر على الشرق. لا، يفترض الحكومة حاليا تقدم اعتراض بالمجلس الامن الدولي لغاية 16/2، اذا ما قدمنا اعتراض بعد ما لنا حق بها. زين، هسه كل السياسيين والمسؤولين يقولون هذا التاريخ، ولحد هذه اللحظة ما جلس مجلس النواب على الاقل يسوي جلسه استثنائية حتى يصوت. شنو المانع ان يصوت؟ مجلس النواب جمعه وتواقيع، جمعه وتواقيع. زين، لكن الموضوع يعني اللي جمعوه اكثر من 200 توقيع، يحتاج لبعد اكثر، بعد ما يقارب 15 توقيع او 17 توقيع يحتاج من اعضاء مجلس النواب. السبب ما نعرف انه البقية ليش ما ترضى توقع. برايك انت كباحث؟ هذا برايي كباحث انه هذا الموضوع هو يدخل به المال السياسي، هاي فقره يدخل به التطبيع بشبهات تطبيع مع الكيان. مستقبلا اكو رؤى انه الكيان يريد ينشئ قاعدة بالكويت، والكويت حجمها صغير، ويريد ممكن ياخذ الخور يسوي قاعدة عسكرية الكيان حتى يسيطر على الشرق الاوسط.